السلام عليكم، معاكم عبد الله الكوت، واليوم راح نشوف ليش انا للحين متمسك بجيبي القديم المتهالك اللي ريل بالقبر وريل بالارض عنتر. هلا فيكم بالقناة. قبل لا اشرح لكم ليش بالضبط، اول شيء لازم اعرفكم على عنتر. عنتر عبارة عن جيب كوماندر اكس كي موديل 2006. الكوماندر هو اول اس يو في من شركة جيب ينزل بسبع مقاعد او 3 صفات كشنات، مصنوع على نفس قاعدة ومحركات الجيب جراند شيروكي من 2005 ل 2010 اللي هو الجيل الثالث المعروف بالجراند شيروكي دبليو كي. اختلافات الكوماندر عن الجيب جراند شيروكي اللي مبني عليه هو عبارة عن زيادة بالطول مثل ما تشوفون عشان يكفي كشنات الصف الثالث، بالاضافة حق الشكل المختلف من برا وبعض الاضافات والمواصفات الداخليه. الكوماندر هو الجيب الفخم او اللاكشري من شركه جيب، وعلى وقته ما كان رخيص ابدا، كان سعره تقريبا الفول اوبشن مثل هذا يكلف 12000 دينار بالوكاله، واحنا قاعد نتكلم عن وقت 12000 دينار كانت وايد. الحين طبعا ال 12000 دينار يمكن تجيب لك جيب صغير فول اوبشن. طبعا انا لما شريته ب 2000 دينار الرقم ما كان عالي كلش، مع انه الجيب كان ممتاز. خليني اشرح لكم شوي من مواصفاته عشان تكونوا معي بالصوره. اول ميزه هي العملانيه. الجيب مثل ما قلت لكم 7 مقاعد او 3 صفات كشنات، لكن حجمه ممتاز، لا هو كبير مثل اليوكن مثلا، ولا هو صغير مثل الباجيرو اللي كشنات الصف الثالث كأنها كشنات ديفندر الجيش ما تصلح بالحياه الواقعيه. مثل ما تشوفون الكشنات عندنا هني الفتح سهل، صار عندك كشن، وبنفس الطريقه تسكير الكشن سهل جدا. مساحه الكشن جيده جدا حق اطفال، وممكن يقعد فيها شخص بالغ اذا كانت الرحله قصيره. الميزه الثانيه هي التوين كاباسيتي او قدره السحب. اليوكن على سبيل المثال من هالموديل يقدر يقلص لغايه 3 طن، الكوماندر يقلص 3.5 طن. الرقم ممكن ما يفرق وايد، بس جربت الجيبين الكوماندر يعطيني راحه وايد اكبر بالقلص، بريك اقوى وتحكم اكثر بالمقطوره خلال القلص. ثالث ميزه هي الشكل. صح شكله من الوكاله كأنه فان السايق طايح حيل، بس مع رفعه خفيفه مثل اللي انا مركبها هني والتواير حجريه صار شكله عتر وحربي، وطلعت روح الجيب اللي كانت مغشوشه داخله. راح احط لكم صورته من الوكاله الحين تشوفون شلون كان اساسا. فمع رفعه خفيفه وشويه تواير حجريه صار شكله مثل ما تشوفون مسموت وعتر. طبعا مستحيل اوصفه انه هو حلو، اولا لانه مو حلو، وثانيا لان الجيب ما لازم يكون حلو، لازم يكون مثل عنتر قوي بفعله مو بشكله، عشان شي اسمه عنتر على فكره. شكله بالنسبه حقي مثل الهامر، يا تحبه يا تكرهه. طبعا الحين زادوا المحبين حق هالشكل لان الجي كلاس والرانجلر رجعوا هيبه الشكل المربع الطابوقي اللي تشوفونه، بس بالنهايه في وايد ناس للحين ما يحبون هالشكل. الشيء الرابع هو الرحابه الداخليه. التصميم المربع معطينا جامات كبيره وايد بالزوايا كلها، وايضا عندنا الفتحات مثل ما تشوفونها الزجاجيه اللي فوق اللي هي درجه قبل البانوراما، على وقت البانوراما ما كانت مشتهره. وعندنا فتحة السقف مثل ما تشوفونها تعطي رحابة جدا. فتحة السقف بالذات تعجبني وايد لسبب يمكن ما تحسونه الا اذا جربتوا السيارة. اعطوني دقائق خل اشرح لكم. بسبب تصميم السيارات المعتاد فتحة السقف عادة تكون متأخرة لورا، لان الجام الامامي يكون مايل بدرجة كبيرة، بس لان التصميم اللي عندنا هنا مربع الجام الامامي شبه مستقيم، ففتحة السقف عندنا مو فوق راسي قدام راسي، فوانا قاعد اسوق شوي علقت، فوانا قاعد اسوق اقدر اشوف السماء قدامي مثل ما اشوفها من الجام الامامي، فهالشيء يعطي نفسيا تحس السياره رحبه اكثر وايد. الشيء الخامس اللي يخليني احب الجيب هذا هي المواصفات. الكوماندر انصنع بوقت في كل المواصفات اللي تحتاجها، بس بنفس الوقت ما في ولا شيء من المواصفات السخيفه اللي ما تحتاجها. اعطيكم مثال، قبل جيل الكوماندر خلينا نقول بال2000 وتحت المواصفات كانت وايد سخيفه، يعني عندك خشب شيء ما له داعي ابدا. وبعد جيل الكوماندر دشت علينا مواصفات الاكتف كروز كنترول و17 شاشه بالداخليه واشياء فعلا انت ما تحتاجها. بس بالكوماندر عندك كل المواصفات اللي تحتاجها، بس ما عندك ولا شيء زياده ما تحتاجه. اعطيكم امثله سريعه. اول مثال عندنا الدبه. بالسيارات الجديده عندك الدبه الهيدروليك تسوي كذي عشان تفتح الدبه،
عشان اذا وانت شايل الجهاز ما تحتاج هالتعقيد هذا كله. دبه عنتر، تدوس الدقمه وتوخر راسك بس عشان ما تفلعك. بطلت الدبه، بتسكرها، تمسكها. طبعا ما تمسكها من المسكه اللي هم حاطين لك اياها لان البلاستيك ممكن ينكسر، تمسكها من هني. خلصنا. نفس الشيء الجام الخلفي، طبعا هم توخر راسك لانه دائما احتمال يفلعك، وتقدر تحط الاغراض وتطلعها بسهوله وتسكره بسهوله. اللي تحتاجه بدون ولا شيء اكثر. الشغله الثانيه، السيارات الجديده فيها كاميرات 360 درجه و12000 سنسر، وحتى الجامات الجانبيه حطوا بدالها كاميرات الحين. عنتر كل اللي عندك اياه سناسر قدام، لا هذا مو قدام، سناسر ورا وسناسر قدام. اذا قربت من الشيء اللي بتدعمه يطلع الصوت وما تدعمه. انتهى الموضوع. من المواصفات اللي ما تحتاجها، السيارات الجديده فيها ابل كار بلاي وبلوتوث ووايد اشياء بالشاشه غالبا ما راح تستعملها. كل اللي تحتاجه موجود بعنتر. السي دي اللي ما حد يستعمله تحط له قاعده صغيره ثبت عليه تليفونك اللي هو نافيجيشن سيستم واللي هو ابل كار بلاي. قطعه بلوتوث صغيره لان جيب كانوا وايد رخاص انهم يوفرون بلوتوث مع هالسياره، وانا اسف ان انا متين، انا شوي اضعف بس لاني بزاويه الجو برو. فكل المواصفات اللي تبيها موجوده. مكيف، ابل كار بلاي، وبالعكس النظام ما يصير قديم مثل كل السيارات اللي عليها شاشه من الموديلات القديمه، تبطل الشاشه وتحس انك بالتسعينات. كل ما تجدد التليفون يتجدد معاه النظام، والابل كار بلاي يصير جديد مره ثانيه معاك نافيجيشن وكل اللي تحتاجه، تقدر تحطه بالطول بالعرض اللي تبي. حاليا انا شابك عليه الجو برو قاعد اشوفني وانا اشوفكم، فالموضوع وايد سهل. بعد ما قلت لكم مواصفات الجيب مع الاعتبار ان الشاذي بعين ام غزال، خل اقول لكم ليش صج ما ودي ابيعه مع انه صار له 14 سنه يمشي بشوارع الكويت بعد ما طلع من الوكاله ب 2005. بس قبل لا اقول لكم لا تنسون سبسكرايب، وهني راح يطلع لكم فيديو المسيجينه. اذا ما كنتوا شايفينه للحين شوفوا راح يعجبكم، والاجزاء الجايه ان شاء الله بالطريق. الحين خل اقول لكم ليش صج ما ودي ابيع الجيب. اول شيء واهم شيء هو السعر. الجيب هذا انا اخذته ب 2000 دينار قبل تقريبا سنتين. اذا احسب كل اللي قطيته عليه بما فيه السيرفس راح اكون قاط انا بالكثير اذا ببالغ 3000 دينار. السعر ممتاز بالنسبه حق سياره بهالحجم وبهالاداء. اوكي مو اداء بس يعني فيها اداء. السعر يعتبر ممتاز جدا، يعني ارخص من نجار كامري يمكن بهالمده هذه نفسها. وغالبا اذا فكرت ابيعه عنتر راح يجيب لي نفس السعر اللي شريته فيه. مو لان عنتر ممتاز ويحافظ على سعره، اكيد لا، بس لان كل شيء ثاني بالسوق صار غالي. ابدا ما استبعد اذا حافظت عليه وخليته لمده 5-6 سنين زياده واي شيء خربان فيه عدلته ممكن يبدي سعر حتى اكثر من اللي شريته فيه. مو لانه هو قرار مادي حكيم وكولكتبل، بس لان كل شيء ثاني راح يكون سعره وايد اغلى. ف 2000 ولا 3000 ولا 4000 دينار راح تكون ممتازه حق سياره فيها روح مثل هذا. ثانيا خلينا نفترض اني بعته، شنو اشتري بداله؟ يعني اذا بحط لي ميزانيه خلينا نفرض 8000 دينار، شنو في بالسوق يسوى بهالميزانيه هذه؟ خلينا نفرض برفع الميزانيه ل 15000 دينار، شنو بشتري بالسوق ب 15000 دينار يعجبني؟ يعني هالسعر مبلغ كبير، ما تقطع على سياره بس لانه والله شكلها عاجبني على الخفيف. يعني عنتر لما اخذته ب 2000 دينار لو ما في مواصفات كان اخذته، بس لما بتقول 15000 دينار لازم شيء يكون عاجبك. وصراحه انا ما ادري عنكم بس انا وايد من اللي حواليني، مو اللي حواليني الحين، يعني اللي حواليني الناس يتفقون معاي ان السوق صاير ممل. الشركات كلها قاعد تنزل تقريبا نفس الشيء. يمكن الشيء الوحيد اللي يعجبني وشوي طالع غير هو الرانجلر الجديد، اعتقد اللي هو الجلاديتر، وانيت الرانجلر. بس هم لما نتكلم 15000 دينار انا ما يهون علي يقط المبلغ هذا كله على سياره انا راح استعملها واستعمالي ما شاء الله وايد رقيق، وشوارعنا وايد طيبه وحبيبه وتحب السيارات، وشمسنا وايد حنانيه، فبشتري سياره غاليه راح تنهلك. فعشان الاسباب اللي ذكرتها هذه اللي اغلبها غشمره، فلا تشقوني وايد بالكومنت تحت. انا وايد من ربعي السياراتيين ما نبيع سكاريبنا القديمه ومتمسكين فيهم للحين. اعطونا رايكم بالموضوع هذا بالكومنت تحت، ولا تنسون السبسكرايب وشاركوا الفيديو مع ربعكم السياراتيين، خلي يعطونا رايهم. شكرا على وقتكم. كان معاكم عبد الله الكوت مع عنتر.